وزارة التربية تكشف حقيقة تعطيل الدوام أو تحويله إلى إلكتروني خلال شهر رمضان المبارك. السلام عليكم متابعي قناة هل تعلم أخبار. قبل البدء لا تنسوا الضغط على الاشتراك وتفعيل الجرس ليصل لكم جديد الأخبار العاجلة والحصرية. تحية طيبة لكم متابعينا الكرام. كشف المتحدث باسم وزارة التربية الأحد أنه لا يوجد أي قرار وتفصيل حتى الآن بشأن دوام المدارس في شهر رمضان المبارك. يشار إلى أن وزارة التربية كشفت حقيقة تحويل دوام المدارس إلى إلكتروني خلال شهر رمضان بدل الدوام الحضوري. هي أخبار غير صحيحة إطلاقا وهي مجرد شائعات، ليس إلا وأن الدوام في المدارس كافة مستمر وفق ما بدأ به العام الدراسي بنفس الخطة التي أعلن عنها مع بداية السنة الدراسية الحالية. وكشفت مصادر في وزارة التربية أنه من المحتمل تقليص ساعات الدوام في شهر رمضان المبارك ساعة واحدة وفي جميع المدارس. إلى هنا متابعينا الكرام ينتهي الفيديو لهذا اليوم. لا تنسون الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة عن طريق زر الاشتراك الأحمر أسفل الفيديو وتفعيل جرس الإشعارات لكي يصل لكم إشعار عند نشر فيديو جديد أو الإجابة على تعليقاتكم. تحياتنا لكم.